السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لو قلنا ان كل سنة بيموت 73 مليون انسان هتتصدم من الرقم، صح؟ لك ان تتخيل ان 73 مليون ده يعني اكتر من ابادة 4 دول زي هولندا، يعني اكتر من ابادة 7 دول زي السويد. احنا قدام مصيبة حرفيا. 73 مليون يعني اكتر من اللي اتقتلوا في الحرب العالمية الاولى والتانية مجتمعين مع بعض. وخد بالك ان الحروب دي حصلت على مدار 10 سنين، يعني الضحايا اللي اتقتلوا على مدار 10 سنين في مذبحة اسمها الحرب العالمية الاولى والتانية بيحصل كل سنة. طب الرقم ده ازاي بيحصل على مرأى ومسمع من الجميع؟ ده اللي احنا هنعرفه ان شاء الله بعد الفاصل. تابعوا. لو مهتم بمحتوى القناه اعمل اشتراك وفعل الجرس واكتب التعليق لو عندك، ولو عايز تدعم محتوى القناه ماديا ممكن من خلال الباتريون او الباي بال، الروابط اللي قدامكم على الشاشه وموجوده ايضا في صندوق الوصف وفي علامه الانتساب اسفل الفيديو. منظمه الصحه العالميه عملت احصائيه لعدد الاطفال اللي بيروحوا ضحايا عمليات الاجهاض سنويا، بتقول ان كل سنه نسبه 61 من جميع حالات الحمل غير المقصوده بتنتهي بعمليات الاجهاض، وبشكل عام 29% من جميع حالات الحمل تنتهي بعمليات الإجهاض. يعني تلت الأطفال اللي بيحمل فيهم سنويا بيتقتلوا. ومش بس كده، ده أكتر من 61% من حالات الحمل غير المخطط ليها بتنتهي بقتل الطفل لمجرد ان العلاقة دي ما كانش الهدف منها انجاب طفل، وان هم بس عايزين يفرفشوا مع بعض ويعيشوا علاقات مفتوحة لمجرد المتعة. طب الابن لا، ده نقتله عادي مفيش مشكلة. الموضوع ما وقفش عند هذا الحد. ناشطات النسويات كالعادة طلعوا بيطالبوا بان هم يعملوا عمليات الاجهاض دي، وان هو يكون امر قانوني ومتاح للجميع. والحرب دي شغالة بقالها كتير وعمالة تكبر، لدرجة ان صحيفة الجارديان نقلت خبر عن اكتر من 300 مظاهرة 300 مظاهرة، مش 300 متظاهر، لا مظاهرة في امريكا بتطالب بحق الإجهاض. والخبر نفسه بيقول تحت شعار لن نتراجع، الآلاف يتظاهرون من أجل حقوق الإجهاض في جميع أنحاء الولايات المتحدة الأمريكية. وفي متن الخبر بيقول إن المظاهرات دي خرجت ضد التراجع المتوقع عن قانون 1973 التاريخي اللي خلى الإجهاض أمر قانوني. يعني هم معترضين ان هم يلغوا القانون اللي كان بيبيح الاجهاض بشكل قانوني. خلي بالكم ان التراجع في قانون 1973 ما كانش معناه تجريم الاجهاض، وانما الولايات الامريكية ما بقتش مرغمة على السماح بيه بس، يعني كل ولاية تقدر تحدد لنفسها تقبل او تمنع. كل المظاهرات دي بيتم تنظيمها من الحركات النسوية وجمعيات حقوق المرأة، باعتبار ان منع النساء من قتل اطفالها هو انتهاك لحق المرأة. ازاي تمنعوا المرأة من انها تقتل ابنها؟ راشيل كارمونا، ودي مديرة لكذا جمعية وحركة نسوية لدعم المرأة، هنلاقيها بتقول يجب ان نرى نهاية لهذه الهجمات على اجسادنا. وده طبعا راجع لشعارهم الاشهر، والشعار ده بيقول جسدي اختياري، باعتبار ان الطفل مادام لسه جواها يبقى جسدها، يبقى من حقها تعمل فيه اللي هي عايزاه، حتى لو قررت تقتل روح بريئة بدون اي رحمة عادي جدا، مادام لسه جوه جسدي انا اعمل فيه اللي انا عايزاه. وهنا يتمثل جمال الغرب وحلاوته يا جماعة. يعني شوفوا الجمال، عادي لما تقتل طفلها، فيها ايه؟ ما تدققش. بتكمل وبتقول ايضا يمكنكم ان تتوقعوا من النساء في الفترة اللي جاية يعني ان يكون من غير الممكن تماما السيطرة عليهن الى ان تبدأ هذه الحكومة في العمل من اجلنا. تهديد صريح عشان تعرفوا ان النسوية مش مجرد انحراف فكري، ده توجه فكري كامل بيلعب دور سياسي خطير بشكل منظم. عارفين امتى وازاي يجبروا الحكومات على تنفيذ رغباتهم باستخدام ملف المرأة والمتاجرة بيها. ليه؟ لحد ما الحكومات دي تخضع والشعوب ايضا تخضع لرغبات عصابات النسوية. الغريب ان زعمهم ان الاجهاض حق من حقوق المرأة هو زعم مبني على مجرد استحسانهم الشخصي، يعني من منطلق اهو كيف كده. واحدة من النسويات المتظاهرات بتقول بمنتهى الوقاحة كيف يمكنهم ان يسلبوا منا ما اشعر انه حق من حقوق الانسان. اللي هي تشعره ده
ازاي تاخدوه اللي انا حاسه ان هو كده؟ يعني انا مجرد ما اشعر ان ده حق خلاص انا هحارب من اجله. واللي يخالف مزاجها ده ويحاول يمنعها انها تقتل طفلها الروح البريئة اللي ما عملتش اي حاجة، يبقى ده بيعتدي على حقوقها وحقوق المرأة، لانها تشعر ان من حقوقها انها تقتله عادي. نسوية تانية كانت بتقول انها تخشى على النساء في تلك الولايات المستعدة لمنع الاجهاض، وقالت كمان ان ممكن الا تكون على قيد الحياة اذا لم تخضع لعملية اجهاض بشكل قانوني عندما كانت في 15 من عمرها، يعني وهي عندها 15 سنة. فهي بتحمل هم النساء اللي في الولايات اللي مستعدة لمنع الاجهاض، الا ان السكة هتكون طويلة يا حرام لحد ما اروح لاقرب ولايه بتسمح بالاجهاض واعملها. وبتحكي عن التجربه اللي وقعت فيها بكل بساطه وفخر، انها لما كانت عندها 15 سنه قتلت طفلها اللي هو طبعا حملت فيه بسبب علاقات غير شرعيه، فقدرت تقتل طفلها بشكل امن من غير ما تعرض حياتها للخطر، لان عمليه الاجهاض كانت امر قانوني وقتها. فما كانش فيه اي خطوره على حياتها بسبب مثلا سوء تعقيم او اهمال طبي او اي اخطار وهي بتقتل طفلها. الدنيا كانت بيس يعني. لونا هيرنانديز الناشطة النسوية من منظمة انهض من اجل الاجهاض طلعت وقالت عندما يكون الاجهاض غير قانوني تموت النساء. الامومة القسرية هي استعباد للانثى. الامومة القسرية دي تحسسك كده انها بتتكلم عن نساء اتخطفوا وقت الحرب وتم اغتصابهم مثلا، مش ابدا هم بنفسهم اللي راحوا برجليهم النوادي الليلية والبارات يدوروا فيها على شاب وسيم ومعاه فلوس يتسلوا معاه ويفضلوا على علاقة غير شرعية وزنا بالسنين حرفيا، وحاجة يعني في قمة الانحراف الأخلاقي. أصلا مين ده اللي أجبرها تحمل لا سمح الله؟ أمومة قسرية إيه؟ أنا مش فاهم. ما كفاية استخفاف بعقول الناس. إشحال ما كنتيش أنت بنفسك اللي بتطالب بالحرية الجنسية للنساء وعايزة الدنيا تبقى فري والستات تبقى كل ليلة مع واحد وكل واحدة بحريتها وتعمل اللي هي عايزاه. وتعبير بقى عندما يكون الإجهاض غير قانوني تموت النساء، وإن كان يعني مش المقصود بأن هي هتموت بشكل حرفي، وإنما قصدها أن المرأة حياتها بتتدمر وبيتم تقييدها بسبب الأمومة. ليه؟ عشان بتتحمل مسؤولية طفل وبتكون أقل حرية في علاقاتها المحرمة. لكن حقيقي فعلا النسويات واخدين الموضوع بشكل موصلينه لدرجة الموت الحرفي، لدرجة إن واحدة من النسويات المتظاهرين كانت بتقول لقد بدأت بالفعل في إيذاء نفسي، أنا أفضل الموت على أن أنجب طفلا. عندها استعداد تموت ولا إنها تنجب طفل هي بنفسها وبإرادتها وبمزاجها وبكيفها اللي حملت فيه. وكل ده لأن تحمل مسؤولية طفل معناه بناء بيت وأسرة وهيترتب عليه تربية واستقرار والتزام وانضباط وشوية تقليل بقى من الانفتاح في العلاقات الجنسية والعك اللي احنا بنشوفه ده مش هيحصل. ما هو في طفل مش هتعرف تعمل كده بشكل مباشر زي ما كانت بتعمله قبل كده. العجيب ان فئة الداعمين لفكرة حق الإجهاض أوسع مش بس من النساء، لا ده هنا حتى بيتكلموا عن الشباب اللي بيدعموا الإجهاض عشان هم كمان ما يتحملوش مسؤولية أبناء والتزامات تجاههم. يعني واحد من الداعمين لمسيرات المطالبة بحق الإجهاض وكان بيعبر عن قلقه من منع الإجهاض قائلا سيكون لدينا الكثير من الأطفال غير المرغوب فيهم من الأطفال الذين يعانون من التشرد. الغريب بقى في الفئة دي بدل ما تطالب بحق الأطفال دي في الحياة الكريمة اللي هي بلا شك حق حقيقي ليهم، لا رايحين يطالبوا بتشريع يعطي الحق لقتل هؤلاء الأطفال وهم أجنة بحيث يريحوا دماغهم. يعني احنا هنقعد نوجع دماغنا ونقعد نشوف بقى العيال المتشردين؟ لا احنا نعمل ايه؟ الستات دول هتحمل؟ لا احنا نطالب بحق الإجهاض ما دام هم حملوا ونريح دماغنا من الطفل غير المرغوب فيه، نخلص منه من الأول أحسن. ولازم تكونوا فاهمين إن الموجة النسوية المدمرة للشعوب والأرواح مش هتقف عند حد الغرب وبس، لا كل يوم بتتوغل عندنا في دولنا المسلمة والعربية. تطلع لك فاطمة نعوت ولا الولد اللي اسمه محمد عطية يطلع ايه المشكلة في المساكنة دي جميلة، ولا محمد شحرور وغيرهم يعني. وانا لسه عامل حلقة منزلها قريب ممكن ترجعوا للحلقة في القناة، بيتكلموا عادي يا جماعة ايه المشكلة لما يحصل ده يكون في مساكنة واحد وواحدة، وده زنا طبعا صريح، واحد وواحدة ويقعدوا في شقة واحدة ويعيشوا حياة الزوجين عادي جدا. كل حاجة بدأت في الغرب من خراب بيتبناها عبيد الغرب عندنا وبيبدأوا يصدروها لنا واحدة واحدة، ستيب باي ستيب، خطوة خطوة، خطوات الشيطان فعلا. وما تفكرش
ان النسوية عندنا هتقف عند النشوز وخلع الحجاب وافساد النساء واخلاقهم للشعوب وكده. لا، الموضوع خلاص دخل بالفعل على الترويج في الانفتاح في العلاقات غير الشرعية. محمد شحرور قال صراحة كده، محمد عطية قال صراحة كده. اي نعم الاتنين اسفه من بعض، بس بيقولوا. وحتى حق الإجهاض برضو بدأوا ينادوا بيه هنا العرب أو النسويات العرب بمعنى أصح. رحمة الصيد الناشطة النسوية التونسية يمكن من أول النسويات العربيات اللي دخلت في المطالبة بما يسمونه حق الإجهاض، كانت بتقول: أنا مع الإجهاض القانوني لأنه حق أصيل للمرأة في التصرف في جسدها. نحن لا نتحدث على كائن مستقل، نحن نتحدث عن جنين ينشأ في بطن أمه ما زال في جسد المرأة التي لها كامل الحرية في التصرف فيه. الحد الوحيد للمرأة هو رغبتها في الإنجاب، نعم أم لا. القرار يعود فقط للمرأة في التصرف في جسدها مثل ما تريد. ومنع الإجهاض هو استمرار لتغول السلطة الأبوية الذكورية والوصاية على أجساد النساء. نفس شعارات النسويات الغربيات اللي كنا لسه جايبينها، بس كل الفرق إن دي بلسان أجنبي عننا ودي بصوت عربي زينا. قالت لك الإجهاض حق أصيل للمرأة في التصرف في جسدها. تيبيكال، نفس اللي بيتقال هناك بيكرروه هنا، وتقول ما زال في جسد المرأة وهي لها كامل الحرية في التصرف فيه بالحرف مسطرة. خلي بالكم احنا بنعمل ايه دلوقتي في الحلقة دي؟ احنا بنجيب اللي بيقولوه في الغرب واللي بيقولوه هنا نفس الكلام. نفس الكلام بتقولك مدام لسه جوه جسدها تقتله براحتها عادي. لا، واسمها رحمة الصيد. لا فعلا اسم على مسمى. الناس دي حرفيا بغبغانات بيكرروا نفس الافكار، ماشيين وراهم عميان حرفيا، مش شايفين، بيعبدوهم فعلا، بيكرروا نفس الكلام نفس الافكار. يا اخي طب نفس الافكار ماشي، انما نفس الكلام بالحرف غريبة والله. انا اسف اذا كنت طولت عليكم في الحلقة دي، وعشان ما اطولش عليكم اكتر من كده ان شاء الله هنفرد حلقة مخصوص نفند فيها كلامهم ونكشف حقيقة منهجهم وأهداف الفكر النسوي في العالم العربي، وليه هم مجرد أبواق للغرب بيكرروا نفس كلامهم وأفكارهم وبيعيدوا نفس الخطوات واحدة ورا واحدة. الحلقة دي مش أنا اللي عاملها، الحلقة دي مجموعة أخوات مسلمات هم اللي أعدوها تقريبا كلها. فلا تنسوني وتنسوهم من الدعاء، ولا تنسوني وأهلي من الدعاء. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.